عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة نارية من حلقات الجمجمة في الملعب، ومعانا سعدون عبدون الكواري وكابتن حمودة. هنتكلم النهاردة عن النادي الأهلي والصفقات الجديدة الرسمية، والأهلي داخل بتقله وبقلبه. كابتن زيزو، بالنسبة للضوء خالد عبد الفتاح رسمي باك يمين وجناح، يعني هيحلوا أزمات كتير قوي بعد إصابة أكرم. صفقتين كويسين جدا وحل أزمة أكرم توفيق وكريم فؤاد. يعني هيفرقوا، ربنا يشفيهم، صليبي جدا هيفرقوا كتير جدا ان شاء الله. يعني يكونوا عند حسن ظن النادي بيهم واعمارهم صغيره، وهيفرقوا كتير للنادي يعني. وتكتيكيا في الملعب ما شاء الله عليهم كويسين جدا. يعني الضوء جاي من النجم الساحلي وخالد عبد الفتاح جاي من سموحه، فصفقتين يعني ممتازين جدا للنادي الاهلي، ويعني نتمنى لهم. ايه رايك يا كابتن حموده في احمد عادل ميسي ومروان عطيه؟ واعتقد ان مروان عطيه خلاص اهلاوي بنسبه 90%. هو مروان عطيه خلاص خلص مع الاهلي عقد لمده تقريبا 4 سنين ونص بمبلغ يفوق ال 20 مليون جنيه. ان شاء الله هتبقى اضافه كويسه للفريق الفتره الجايه. واحمد عادل ميسي فيه يعني الخطيب استفسر مع محمد مسلحة رئيس نادي الاتحاد، اللي هو يعني الاهلي يستفيد بخدمات احمد عادل ميسي. فيعني لسه في كلام، بس ان شاء الله الاهلي خلي بالك، الاهلي مش ساكت. الاهلي بيخلص. كولر كان بيتكلم النهارده مع مجلس الاداره، هو مش اقل من 4 صفقات غير الصفقتين اللي خلصوا. ازمات النادي الزمالك مستمره جدا جدا يا كابتن احمد لفتره طويله وهتمتد. والله يا كابتن زيزو، بعد الخسارات وتعثرات الزمالك المستمره، خساره في تعادل في ازمات، هنبدا بقى نرجع للزمالك اللي هو القديم. ازمات البدايه مع فريرا، الماتش اللي قبل اللي فات، والماتش ده مع عبد الله جمعه وفتوح. بس عبد الله جمعه طلع اعتذر. عبد الله جمعه يعني معلش، رئيس النادي بيطلع يتكلم عليك ويقول لك بتشرب حشيش وبتاع نسوان والكلام ده الكلام ما ينفعش طبعا. وبعد كده صدر ان هو وبعدين عبد الله جمعه اعتذر وطلع قدم اعتذاره. بصراحه دي ما يعني حاجه هو حر فيها. بالنسبه لفتوح، غيابه النهارده من التمرين. فتوح النهارده جاب عن التمرين وقال لك انا مش هاجي اعتذر ومش هاجي اعمل اي حاجه، انا زي ما انا ومعلش. يعني اهله، انا سمعت ان اهل فتوح قدموا بلاغ رسمي قدام النائب العام بسبب ان تشويه سمعي اللاعب فتوح، والعيون هتبقى عليه بصاص. وقال له لو عايز تروح الاهلي روح. بعد اذنك يا كابتن زيزو، انا شايف موضوع الازمات ده، نادي الزمالك يا جماعه نادي كبير، اللي بيحصل فيه ده غلط طبعا، يعني غلط. هم اللي لا، نادي الزمالك نادي كبير طبعا بدون اي منازع يعني. لا الواحد الاول النادي الاهلي في قاره افريقيا تما. دلوقتي الزمالك هيخش تقريبا مش هيعرف يقيد حد. وازمه سيف الدين الجزيري غير عبد الله جمعه وفتوح، ان الافريقي التونسي ليه حقيه رعايه للاعب ب 838 الف جنيه. الزمالك مش عارف يعمل فيهم ايه. بيقول لك مش عارف يسددهم تقريبا 45 يوم المهله، 45 يوم ما دفعتش بعد قبل ال 45 يوم هتتوقف 3 فترات قيد. انت متخيل؟ ما تنساش يا كابتن احمد ممدوح عباس حاجز على ارصده نادي الزمالك، فانا مش عارف هم الزمالك هيدفعوا الكلام ده منين. بس الوضع هيبقى سيء جدا في نادي الزمالك بصراحه. طبعا كابتن زيزو. كابتن حموده، ايه رايك في بيراميدز؟ انت متابع جيد لبيراميدز وانت بيك فان لباتشيكو. بصراحه انا بحب باتشيكو كمدرب، يعني هو كمدرب النهارده احنا شفنا الفرق اللي عمله. اللعيبه هو جاي على نادي اصلا بيلعب بسيستم معين، وهم اقوياء في الحته دي، بس هم كان الحته اللي هو بقى بتاعت الاجوان يستغلوا الفرص. الفريق تحس ان فيه صلابه في الفريق. النهارده اكتسحوا غزل المحله النهارده 4-0. كابتن رمضان صبحي وبلاتي توريه وابراهيم عادل، يعني ناس كتير. ومين تاني؟ وفخر اللقاي تقريبا. فخر اللقاي كان ماتش حلو، 4 اهداف ملعوبين. الزمالك الماتش اللي هيلعبوا مع بيراميدز الاثنين اللي بعد الجاي باذن الله، اللي هيبقى في الكاس، يعني هيبقى ماتش صعب. هيبقى صعب جدا. صعب على الفريقين طبعا. توقعاتي اللي بيراميدز ممكن تكسب كمان، مش تكسب 1 أو 2. خلي بالك باتشيكو متمرس في الدوري المصري، متمرس وفاهم هو جاي بيعمل ايه، مش محتاج ياخد وقت يعني. بعد اذنك يا كابتن حموده، هو قدوم باتشيكو في المباراه ديت هو اللي صنع معاهم الفرق التقدم على غزل المحله 4-0. بص، هو يعني بنسبه 60% الراجل لسه جاي ما بقولوش. هو تكتيكيا وفنيا احنا عارفين ان هو مستواه عالي جدا. اخبار سريعه في نهايه حلقتنا النهارده. خساره الريال، خساره مفاجاه من فياريال، والدوري بعد ما بيقرب من الريال مش عارفين الدوري رايح فين. عبد العزيز طبعا مشجع برشلونه، مشجع كبير،
هيبقى سعيد في الموضوع ده. وخساره ليفربول برضه، ليفربول في حاجه غلط. كلوب في حاجه مش قادر يرمي الفريق يخسر النهارده. الفريق بقى تحس ان هو فريق هواه. مش ده النادي اللي راح تيجي نهائي 3 دوري أبطال اهداف أوروبا. في ماتش زي ده صعب جدا. بكره ان شاء الله موعد عمالقه، اتلتيكو مدريد وبرشلونه الساعه 10 بكره ونتمنى الفوز ببرشلونه واكتساح الدوري الاسباني ان شاء الله برشلونه هتخسر بكره. انا والصدارة اتمنى بإذن خساره الله. برشلونه. وانت يا كابتن حموده؟ طبعا ان شاء الله برشلونه تخسر بكره. ده عدو في القعده ما بنحبوش جدا. وبننهي حلقتنا، وما تنسوش تدعموا اخواتكم باللايك وسبسكرايب وشير وكل حاجه حلوه. وصلوا على النبي كده. السلام. وحلقه سعيده ونشوفكم على خير ان شاء الله.